ليش مو نايم؟ سلام عليكم كوكو. هلا هلا وملي وشرعنا يولي يولي يولي. هلا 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 هلا. بش بش. حبيبي كوكو، حبيبي حبوبو كوكو حبوبو. وين رايح وين رايح وين رايح وين رايح؟ هلا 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 وملي وشرعنا يولي. واي بهالليل قاعد يناقز يطق رقبه. أمي أمين وسوالفه، ما أدري عاد يصير ولا ما يصير، أنا مالي شغل والله، بريئة من هالموضوع. المهم هذه شلون نسويها؟ شريناها وما عرفنا لها. أنا ما أحب اللي يوعدون وما يوفون. هذيك المرة زين رحنا لما صدنا سمك وعدني إنه هو يسوي لي سمك. موجود، ليش ما تسوي؟ انت وعدتني لازم تكون قدوة. والله انت اللي وعدتني. شنو في يا معلم؟ هذا لو انت شفت؟ زين سمعي. الفزعة؟ هوش. يلا امين تعال سوي نفسك شي قاعد تطقني. يلا تعال. اي اي. تعال. مو شي من وجهي من وجهي، تعال. كذي هني اوقف اوقف. وقف. يلا يلا امين يلا يلا يلا. يلا يلا شوف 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 بابا شلون يعصب. يلا هاي هاي. وايد مليق، حركته سريعة. Good morning teacher يا ماما. شنو احنا نلعب اني في الألعاب السمينة؟ سمينة شنو؟ ليش ما تعطين ماما ويها؟ مو أنا جبتك وأحبك؟ ليش ما تعطين ماما وي؟ يعني أنا أم الهبات، جت لي فترة هبيت بالصوص الأبيض وما زلت أحبه، بس هذا أتوقع الكل راح يتفق على حبه بعد. هذا ترى مو كل السطل بعد، أنا خليت هني عشان بس لا ينكب، فالسطل يعني راهي ما شاء الله. يجيكم ذرة، خضرة، جزر، سوالف، محار، قباقب، ربيان. هذا السطل الثاني اللي هو صوص أبيض، وهذا اللي بالكريمة الصوص الأبيض هم. هذا ترى مو كله، فيه بالسطل داخل وايد. من ألذ مطاعم ال seafood اللي تشيل هبة، هذه الاسطول السطل من ألذ المطاعم، صدق شيء عجيب. أنا أول شيء أبلش فيه ذرة، أموت عليها. أكثر شيء راح تحبونه بهذا الصوص الربيان مالهم، يهبل. ويمشي على الدانة القبقب، يمشي على الدانة القبقب. واي واي لذة الربيان، وايد وايد حلو. واي لذة الربيان. شطورة صغيرة توكل بيبيته. الله حالاتهم السمك. طايحة طايحة بهالكيكة من أمس وأنا حيل فيها، كلت نص الأسد. لذيذة لذيذة، غير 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 غير.